عايز اقول لك على حاجه بس عشان دايما احنا نقول السبيس بس السبيس بس السبيس بس كماسوره ما بتعملش اي مشكله خالص في الصحه. المشكله خطوره الاسبستوس وهي بتتصنع التراب او الدخان بتاعها بيأذي العمال اللي بيعملوا الماسوره، لكن الماسوره طالما خلاص موجوده في الارض ما فيهاش اي حاجه زي اي ماسوره تانية. مشكلتها انها ادمت، دي حاجه تانية دي لازم بقى نعمل لها احلال وتجديد، لازم نشتغل لان الناس فاهمه الاسبستوس ده مشكله ضار خالص. هي مشكله زي ما بقول لحضرتك جوه المصانع وهم بيصنعوها الدخنه بتاعتك، لكن ملوش دعوه بحاجه تانية خالص.